السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم خاوتي، عودة la chambre classique بقوة. عشاق الكلاسيك خاوتنا، راه هنا جبناها لكم يعني بشكل بزاف شباب خاوتي، وإن شاء الله تكون تعجبكم كما عجبتنا احنا خاوتنا. اضربوا فيها لمحة خاوتي، من بعد نوصفوها لكم. بعد ما ضربتوا فيها لمحه خاوتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتنا. Bon، la chambre classique هذه كيما راكم تشوفوا خاوتي تحتوي على deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes خاوتنا، يعني تحفة، très très bien fini ما شاء الله خوتي. عندكم فيها ال design هذا خوتي كيما راكم تشوفوا، خدمناه لكم هنا باش يجي متناسق مع البيبان تاعها ومع l'incision في الزجاج خوتنا. Le haut تاعها على شكل تدريجي خوتي، شوف واش داير، حاجة شابه ما شاء الله خوتنا. ال milieu تاعها خوتنا الزجاج تاعها راكم تشوفوا كاع حاجة شابه وحاجه صحيحه خوتي. الشكل الخارجي تاعها تحفة ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا احنا خوتي. نروحوا ندخلوا لداخل، بسم الله خوتي. داخل عندكم فيها quatre étagères، حب يقول خمسة دفات. Les paumelles تاعها خاوتنا حاجة turque كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة bien finie خاوتنا. لداخل خاوتي ما نحكيكم كاع multiplié كيما راكم تلاحظوا، ال bas و le haut تاعها multiplié تاني. نزيدو نروحو خاوتنا، عندكم فيها deux étagères جهة تاع la tringle كيما راكم تلاحظوا فيها خاوتنا. الراية تاعها importation خاوتي، ما فيهاش تقربيع. وال côté هذا خاوتي فيها quatre étagères ترفد ما شاء الله خاوتنا. نزيدو نروحو خاوتي على اليمين لداخل خاوتي، فيها quatre étagères خمسة دفات، حاب يقول ما شاء الله خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها. ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنا. نزيدو نروحو خاوتي le lit ديالها. Le lit ديالها كيما راكم تلاحظوا فيه 1.60 1.90 متر و60 على متر و90 خاوتنا. ال grand dossier تاعها كاع في ال hêtre خاوتي، كامل en hêtre، يعني خشب الزان كيما راكم تلاحظوا. ال motif هذا اللي درناه لكم في البيبان خاوتي باش يجي متناسق مع le lit، مع les tables de nuit، مع coiffeuse تاعها خاوتنا. عندكم l'encadrement تاعها في القاعة خاوتي كيما راكم تلاحظوا تما، يعني شغل جاي على شكل كاع emboîté داخل خاوتنا. ال petit dossier تاعها خاوتنا تحفة ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا خاوتي، راهو مرفود على القاعة برك ماهوش يبان لكم في الشاشة. نروحو la table de nuit تاعها خاوتنا. La table de nuit تاعها فيها deux tiroirs، قاعدة en hêtre لداخل les coulisses importation خاوتنا، حاجة تحفة ما شاء الله. شوفوا finition داخل خاوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتنا. Finition ما نحكي لكمش عند اثاث ثقة. المراة الجزائرية تحب coiffeuse، نروحو ال coiffeuse تاعها خاوتنا. ال coiffeuse تاعها فيها design بزاف شباب خاوتنا، style bureau كيما راكم تشوفوا، فيها six tiroirs خاوتي، وفيها deux coffres صغار هنا كيما راكم تلاحظوا، يعني تحفة حاجة شابه خاوتنا. صدقوني غير عجبتني coiffeuse تاعها ما شاء الله. الزجاج تاعها ب l'incision كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. ال motif هذا toujours راكم رايحين يجي باش متناسق مع les tables de nuit، petit dossier، grand dossier ومع l'armoire خاوتنا. Même الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم خاوتنا. راح نبداو بسم الله. عندك فيها هذا شوفوا finition داخل خاوتنا، يعني اللي راح تخليكم صح تزيدكم في البهاء تاع la chambre هادي. حاب يقول خاوتنا ترفد خيرك يا ربي ما شاء الله. فيها six tiroirs خاوتنا، ما فيهاش les boutons خاوتنا. ال poignée تاعها هاوليك هنا كيما راكم تلاحظوا، ال poignée تاعها هاوليك خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه هنايا، ما فيهاش les boutons هذوك اللي خارجين. وفيها هذا secret خاوتي كيما راكم تلاحظوا، وهي فيها 6 والوسطاني 7 خاوتنا. خاوتي كنتو مع la chambre classique، ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتنا كيما تعجبنا حنايا خاوتي. وكيما يقول لك عندكم النقل والتركيب على 58 ولاية من اثاث الثقة خاوتنا. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. ادعوا معنا ربي ان شاء الله ربي يرفع لنا الوباء هذا خاوتي ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم خوتنا. السعر تاع la chambre هذه خوتنا كيما وعدناكم 22 مليون و800 بالنقل والتركيب 58 ولاية خوتنا. وصحة فطوركم ويعطيكم صحة. سلام.